طيب جنستكم ايش كثر نوعت ياما وجنست كم؟ واريد بستكم اقعد جنستكم وجناسب ابو ذي جنستكم وقفلت بعشق بيكم للمنيه. الله الله عليك. لقاك القلب ما صدق معول. يلي عليك بالشدة معول. معول شمالك رجفت قدامك، معول رصاصة من العدو ثارت علي. الله الله صح صحت لك. كنت دايخ ولكن صح صحت لك. صح صحت لك وقبل فرصة حياتك. صح صحت لك لا تعتب علي. صح صحت لك ولكن ردت اذلك هاي هي. بجيتك قلت جلحمي وجد ماي وقلت بعد العطش قلبي. وجد ماي دربك كثرة أشواكه. وجد ماي ما تحمل بعد بزاته. الله ما له داعي. صرت شلون عندك ما لي داعي. ما لي داعي. ومدام الحق لي مالي داعي. الواجب خل اقول لك ما له داعي عليك ايش ما يحل وقت المسيه. الله حسنك معجزه يا لغز يا سر. الرمش يقتل واذا ما قتل ياسر نخيت القال صبرا آل. ياسر يحفظ بجاح عمار وسمية. لحن بيك حكاية الناس من حسنك لحن بيك بيك الشعر واللوحة لحن بيك. لحن بيك النجم والشمس شفناهن. لحن بيك افق وجهك جمع شمس وثريا. الله علي قلبك تجاوز. ما نهيت ايش تظن العشق هيته. ما نهيته. ما نهيته عهد وياك ثابت. ما نهيته عهد سياب ويا الشاعري. الله الله صديت. هواي من الحكي العاداك صديت. وعن ذكرك ولا فد يوم صديت ألمع بس غيابك بيه. صديت وكل وجه الصدى بعدك علي. الله اسمنا بعد لا تعد. سواعد وصافح غير ساعدنا. سواعد اسويها مثل بترت. سواعد لا انشد ولا تنشد علي. الله عمي شمراني. الوقت بالغربة يسمر. شمراني وتريد انا الامر لك. شمراني إذا تنشد علي. شمراني معروفة بنسب وصل وهوية. ونعم روح تفيض خير الخير منجل. ما ذل النفس لا وحق. منجل شريد من الدهر لو صار. منجل هذا التوث ما يقدر عليه. أحسنت. وشبقاني حبل الشوق لفني. وشبقاني وأجاني بطيف شخصك. وشبقاني وثاري ما شبكتك. وشبقاني طلع حضن الوسادة البين يدي. الله عليك. صرت صورة ووضعها الوقت بيطار لأن قلبي خذاه غراب. الله بيطار. لو يحضر الرأس وابن بيطار أشيب راسهم والعلة هي. الله الله أحسنت. صح لسانك على هذه الأبوذيات الحلوة. الله يسلمك. أحسنت. طبعا اكو أبوذية كلش حلو عجبني. تقول بياسر هيك شيء. حسنك معجزة يا لغز. جميل. أحسنت يا أبو أمير. لا أنت جميلة. الله يسلمك. تسلم لي. أنا سعيدة جدا بهذا اللقاء. okay عمي ياسر زميلنا يقول عيدها ياسر. عم هو اسمه ياسر؟ ياسر اسمه. حسنك معجزة يا لغز. يا سر الرمش يقتل واذا ما قتل. يأسر نخيت القال صبرا آل. ياسر يحفظه بجاه عمار وسمية. أحسنت. الله يسلمك. يقول أخويا هم عمار. بعد شفنا آل ياسر كلهم عندكم. اي شكرا يا ابو امير حقيقة. أشكرك. شاعر مبدع اثبتت حضورك انا ممنونه. الله يسلمك. لا يجوز لانه انت موجودة يمي اثبتت حضوري يعني. احسنت. انت تحفزين على الشعر يعني. الله يسلمك. الله يسلمك. طيب نمير يقول 4 دقائق مني الك لان طلبتي منه قصيدة وما قرأت اياها اللي قصيدة هي جريئة شوية يعني انا ما اقراها عادة يعني. يبو اقرا مقاطع منها. اكو حكمه هناك، حكمه تقول القانون لا يحمي المغفلين. فاقول يا ابو ثوب المغفل ضدك القانون. بيبانك دلع والقاصه قطعه خام. شفت كنزين عندك انا عين تبوك ست شباك زيجك راح اكسر الجام. الله. رمانات موت وبيك مزروعات، كتلن ومتت والنصب لي خيام، ما عندي دليل وخاف اتهمك بيه، كشفن عليه من لابسات الثام. كف عطرك ضربني هواي بي يعيل، انت شلون مسلم تدعي الاسلام؟ لا تفتح شهيتي وتمنع الماعون، دخيلك شيل جدرك انا عند ايتام. اذا ما رد رغبت الاهوج المجنون، استيقظ من سباته ونكت روحه وقام، اذب المستحب اقرب صلافه عين، واكفر بالرزانه تحرم المحتام. تبطيني قفاك بهاي ما معذور، ساعتها انتفض وشفاف ما تلام، تعس خرزات ظهرك وحده وحده صعود، وتتدحرج وتنزل ما تلوح لها. اعقل ابتعد ارجع بعد لا تصيح، صدقني عقلت ورجعت لي قدام. حبيبي البادئ اظلم صد لي عين بعين، اريد اشبع عسل خلصت امر صيام، اريد اشبع عسل. احسنت. اجاوبك. يلا. ليش تغار منهم وانت بالروح؟ والش يعني وان خاطر منهم تغار؟ من كبرك صغيرة قبالك العين، وتلم غيرك الف شي كلهم صغار. الله. انا من اشتريتك، اعرف اختار وما نادم، عرفتك واعرف اختار. احب جنة حياتي بقربك تصير، احب جنة حياتي بقربك تصير، واحب جنة عدم فراقك النار. الله. فراشة وداعتك ما صير، فراشة وداعتك ما صير فد يوم، خاطر ما اغازل غيرك ازهار. الله. قلت لك بيا صدق واترك الناس، خشب كلماتهم خليك بسمار. الله. وهل قبلك اجوني بهيئة اوراق، شي يدرون قلمي يحب الاشعار. بس وداعتك والله وداعتك ما فرطت بيك، وصرت كل بوجههم كتلة من نار. لا تنطب حبيبك حتى وياك، لا تنطب حبيبك حتى وياك، وعلى عيونك، على عيونك أريدك تخفي الأسرار. وحلفك بالعشق، أحلفك بالعشق لا تزعل وياي، ثقت بك البلابل دون الأزهار. وأنا بلايا أنت ولا إلي وجود، أرض يصفى الجبل من كونه ينهار. إذا فعلا تحبني وياي خليك، ودور لي العذر لا تدور أعذار. خاطر مني تبعد يا ضوى العين، وظل ريشة بهواك وبيا تحتار. أحبك أحبك أنت بس ما غيرك اختار، وعليك بداعة أمك بطل تغار، عليك بداعة أمك بطل تغار. حقه يغار عم الرجال، الله يساعد قلبه. شكرا يا ابو امير، تسلم لي. عم اليوم المخرج وسمسم كلش كرماء لان هواي اعطونا وقت. اي والله انا ممنون منهم طبعا، واشكرهم على مجهودهم وتعبهم، واتمنى لهم الموفقيه، واتمنى للبرنامج التقدم والازدهار بعد اكثر. تسلم لي تسلم لي، شكرا جزيلا. اصدقائي المشاهدين، اكيد راح تنتظروني الجمعة المقبلة بنفس الوقت، shahad@alfayhaa.tv للمزيد من الاراء والمقترحات. ايضا تحيات المبدعين امامي المصور.